بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. سبحان الله والحمد لله. سبحان الله والحمد لله. سبحان الله والحمد لله. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله جل جلاله، الرحمن جل جلاله، الرحيم جل جلاله، الملك جل جلاله، القدوس جل جلاله، السلام جل جلاله، المؤمن جل جلاله، المهيمن جل جلاله، العزيز جل جلاله، الجبار جل جلاله، المتكبر جل جلاله، الخالق جل جلاله، البارئ جل جلاله، المصور جل جلاله، الغفار جل جلاله، القهار جل جلاله، الوهاب جل جلاله،
الرزاق جل جلاله الفتاح جل جلاله العليم جل جلاله القابض جل جلاله الباسط جل جلاله الخافض جل جلاله الرافع جل جلاله المعز جل جلاله المذل جل جلاله السميع جل جلاله البصير جل جلاله الحكم جل جلاله العدل جل جلاله اللطيف جل جلاله الخبير جل جلاله الحليم جل جلاله العظيم جل جلاله الغفور جل جلاله الشكور جل جلاله العلي جل جلاله الكبير جل جلاله الحفيظ جل جلاله المقيت جل جلاله الحسيب جل جلاله الجليل جل جلاله الكريم جل جلاله الرقيب جل جلاله المجيب جل جلاله الواسع جل جلاله الحكيم جل جلاله الودود جل جلاله المجيد جل جلاله الباعث جل جلاله الشهيد جل جلاله الحق جل جلاله الوكيل جل جلاله القوي جل جلاله المتين جل جلاله الولي جل جلاله الحميد جل جلاله المحصي جل جلاله المبدئ جل جلاله المعيد جل جلاله المحيي جل جلاله المميت جل جلاله الحي جل جلاله القيوم جل جلاله الواجد جل جلاله الماجد جل جلاله الواحد جل جلاله الأحد جل جلاله الصمد جل جلاله القادر جل جلاله المقتدر جل جلاله المقدم جل جلاله المؤخر جل جلاله الأول جل جلاله الآخر جل جلاله الظاهر جل جلاله الباطن جل جلاله الوالي جل جلاله المتعالي جل جلاله البر جل جلاله التواب جل جلاله المنتقم جل جلاله
العفو جل جلاله الرؤوف جل جلاله مالك الملك جل جلاله ذو الجلال والإكرام جل جلاله المقسط جل جلاله الجامع جل جلاله الغني جل جلاله المغني جل جلاله المعطي جل جلاله المانع جل جلاله الضار جل جلاله النافع جل جلاله النور جل جلاله الهادي جل جلاله البديع جل جلاله الباقي جل جلاله الوارث جل جلاله الرشيد جل جلاله الصبور جل جلاله. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. إلهي بجاه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم عندك ومكانته لديك ومحبتك له ومحبته لك وبالسر الذي بينك وبينه أسألك أن تصلي وتسلم عليه وعلى آله وصحبه وضاعف اللهم محبتي فيه وعرفني بحقه ورتبه ووفقني لاتباعه والقيام بأدبه وسنته واجمعني عليه ومتعني برؤيته وأسعدني بمكالمته وارفع عني العوائق والعلائق والوسائق والحجاب وشنف سمعي معه بلذيذ الخطاب وهيئني للتلقي منه وأهلني لخدمته واجعل صلاتي عليه نورا نيرا كاملا مكملا طاهرا مطهرا ماحيا كل ظلم وظلمة وشك وشرك وكفر وزور وبزر واجعلها سببا للتمحيص ومرقا لأنال بها أعلى مقام الإخلاص والتخصيص حتى لا يبقى في ربانية لغيرك وحتى أصلح لحضرتك وأكون من أهل خصوصيتك مستمسكا بأدبه صلى الله عليه وآله وسلم مستمدا من حضرته العالية في كل وقت وحين يا الله يا نور يا حق يا مبين يا الله يا نور يا حق يا مبين يا الله يا نور يا حق يا مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام والصلاة والسلام على سيدنا محمد
نبيه الذي استنقذنا به من عبادة الأوثان والأصنام، وعلى آله وأصحابه النجباء البررة الكرام. والله المسؤول أن يجعلنا لسنته من التابعين ولذاته الكاملة من المحبين، فإنه على ذلك قدير. لا إله غيره ولا خير إلا خيره، وهو نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله عز وجل: إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا أحمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا حامد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على من اسمه سيدنا محمود صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا أحيد صلى الله عليه وسلم. سيدنا وحيد صلى الله عليه وسلم. سيدنا ماحٍ صلى الله عليه وسلم. سيدنا حاشر صلى الله عليه وسلم. سيدنا عاقب صلى الله عليه وسلم. سيدنا طه صلى الله عليه وسلم. سيدنا ياسين صلى الله عليه وسلم. سيدنا طاهر صلى الله عليه وسلم. سيدنا مطهر صلى الله عليه وسلم. سيدنا طيب صلى الله عليه وسلم. سيدنا سيد صلى الله عليه وسلم. سيدنا رسول صلى الله عليه وسلم. سيدنا نبي صلى الله عليه وسلم. سيدنا رسول الرحمة صلى الله عليه وسلم. سيدنا قيم صلى الله عليه وسلم. سيدنا جامع صلى الله عليه وسلم. سيدنا مقتف صلى الله عليه وسلم. سيدنا مقفي صلى الله عليه وسلم. سيدنا رسول الملاحم صلى الله عليه وسلم. سيدنا رسول الراحة
صلى الله عليه وسلم سيدنا كامل صلى الله عليه وسلم سيدنا إكليل صلى الله عليه وسلم سيدنا مدثر صلى الله عليه وسلم سيدنا مزمل صلى الله عليه وسلم سيدنا عبد الله صلى الله عليه وسلم سيدنا حبيب الله صلى الله عليه وسلم سيدنا صفي الله صلى الله عليه وسلم سيدنا نجي الله صلى الله عليه وسلم سيدنا كليم الله صلى الله عليه وسلم سيدنا خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم سيدنا خاتم الرسل صلى الله عليه وسلم سيدنا محيي صلى الله عليه وسلم سيدنا منجٍ صلى الله عليه وسلم سيدنا مذكر صلى الله عليه وسلم سيدنا ناصر صلى الله عليه وسلم سيدنا منصور صلى الله عليه وسلم سيدنا نبي الرحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا نبي التوبة صلى الله عليه وسلم سيدنا حريص عليكم صلى الله عليه وسلم سيدنا معلوم صلى الله عليه وسلم سيدنا شهير صلى الله عليه وسلم سيدنا شاهد صلى الله عليه وسلم سيدنا شهيد صلى الله عليه وسلم سيدنا مشهود صلى الله عليه وسلم سيدنا بشير صلى الله عليه وسلم سيدنا مبشر صلى الله عليه وسلم سيدنا نذير صلى الله عليه وسلم سيدنا منذر صلى الله عليه وسلم سيدنا نور صلى الله عليه وسلم سيدنا سراج صلى الله عليه وسلم سيدنا مصباح صلى الله عليه وسلم سيدنا هدى صلى الله عليه وسلم سيدنا مهدي صلى الله عليه وسلم سيدنا منير صلى الله عليه وسلم سيدنا داع صلى الله عليه وسلم سيدنا مدعو صلى الله عليه وسلم سيدنا مجيب صلى الله عليه وسلم سيدنا مجاب صلى الله عليه وسلم سيدنا حفي صلى الله عليه وسلم سيدنا عفو صلى الله عليه وسلم سيدنا ولي صلى الله عليه وسلم سيدنا حق
حق صلى الله عليه وسلم سيدنا قبي صلى الله عليه وسلم سيدنا أمين صلى الله عليه وسلم سيدنا مأمون صلى الله عليه وسلم سيدنا كريم صلى الله عليه وسلم سيدنا مكرم صلى الله عليه وسلم سيدنا مكين صلى الله عليه وسلم سيدنا متين صلى الله عليه وسلم سيدنا مبين صلى الله عليه وسلم سيدنا مؤمل صلى الله عليه وسلم سيدنا وصول صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو قوة صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو حرمة صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو مكانة صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو عز صلى الله عليه وسلم سيدنا ذو فضل صلى الله عليه وسلم سيدنا مطاع صلى الله عليه وسلم سيدنا مطيع صلى الله عليه وسلم سيدنا قدم صدق صلى الله عليه وسلم سيدنا رحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا بشرى صلى الله عليه وسلم سيدنا غوث صلى الله عليه وسلم سيدنا غيث صلى الله عليه وسلم سيدنا غياث صلى الله عليه وسلم سيدنا نعمة صلى الله عليه وسلم سيدنا هدية الله صلى الله عليه وسلم سيدنا عروة وثقى صلى الله عليه وسلم سيدنا صراط الله صلى الله عليه وسلم سيدنا صراط مستقيم صلى الله عليه وسلم سيدنا ذكر الله صلى الله عليه وسلم سيدنا سيف الله صلى الله عليه وسلم سيدنا حزب الله صلى الله عليه وسلم سيدنا النجم الثاقب صلى الله عليه وسلم سيدنا مصطفى صلى الله عليه وسلم سيدنا مجتبى صلى الله عليه وسلم سيدنا منتقى صلى الله عليه وسلم سيدنا أمي صلى الله عليه وسلم سيدنا مختار صلى الله عليه وسلم سيدنا أجير صلى الله عليه وسلم سيدنا جبار صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو القاسم صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو الطاهر صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو الطيب صلى الله عليه وسلم سيدنا أبو إبراهيم صلى الله عليه وسلم سيدنا مشفع
مرفع صلى الله عليه وسلم سيدنا شفيع صلى الله عليه وسلم سيدنا صالح صلى الله عليه وسلم سيدنا مصلح صلى الله عليه وسلم سيدنا مهيمن صلى الله عليه وسلم سيدنا صادق صلى الله عليه وسلم سيدنا مصدق صلى الله عليه وسلم سيدنا صدق صلى الله عليه وسلم سيدنا سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم سيدنا إمام المتقين صلى الله عليه وسلم سيدنا قائد الغر المحجلين صلى الله عليه وسلم سيدنا خليل الرحمن صلى الله عليه وسلم سيدنا بر صلى الله عليه وسلم سيدنا مبر صلى الله عليه وسلم سيدنا وجيه صلى الله عليه وسلم سيدنا نصيح صلى الله عليه وسلم سيدنا ناصح صلى الله عليه وسلم سيدنا وكيل صلى الله عليه وسلم سيدنا متوكل صلى الله عليه وسلم سيدنا كفيل صلى الله عليه وسلم سيدنا شفيق صلى الله عليه وسلم سيدنا مقيم السنة صلى الله عليه وسلم سيدنا مقدس صلى الله عليه وسلم سيدنا روح القدس صلى الله عليه وسلم سيدنا روح الحق صلى الله عليه وسلم سيدنا روح القسط صلى الله عليه وسلم سيدنا كاف صلى الله عليه وسلم سيدنا مكتف صلى الله عليه وسلم سيدنا بالغ صلى الله عليه وسلم سيدنا مبلغ صلى الله عليه وسلم سيدنا شاف صلى الله عليه وسلم سيدنا واصل صلى الله عليه وسلم سيدنا موصول صلى الله عليه وسلم سيدنا سابق صلى الله عليه وسلم سيدنا سائق صلى الله عليه وسلم سيدنا هاد صلى الله عليه وسلم سيدنا مهد صلى الله عليه وسلم سيدنا مقدم صلى الله عليه وسلم سيدنا عزيز صلى الله عليه وسلم سيدنا فاضل صلى الله عليه وسلم سيدنا مفضل صلى الله عليه وسلم سيدنا فاتح صلى الله عليه وسلم سيدنا مفتاح صلى الله عليه وسلم سيدنا مفتاح الرحمة صلى الله عليه وسلم سيدنا مفتاح الجنة صلى الله عليه وسلم سيدنا علم الإيمان صلى الله عليه وسلم سيدنا علم اليقين صلى الله عليه وسلم سيدنا دليل الخيرات صلى الله عليه وسلم سيدنا مصحح الحسنات
صلى الله عليه وسلم سيدنا مقيل العثرات صلى الله عليه وسلم سيدنا صفوح عن الزلات صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الشفاعة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب المقام صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب القدم صلى الله عليه وسلم سيدنا مخصوص بالعز صلى الله عليه وسلم سيدنا مخصوص بالمجد صلى الله عليه وسلم سيدنا مخصوص بالشرف صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الوسيلة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب السيف صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الفضيلة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الإزار صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الحجة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب السلطان صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الرداء صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الدرجة الرفيعة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب التاج صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب المغفر صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب اللباء صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب المعراج صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب القضيب صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب البراق صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الخاتم صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب العلامة صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب البرهان صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب البيان صلى الله عليه وسلم سيدنا فصيح اللسان صلى الله عليه وسلم سيدنا مطهر الجنان صلى الله عليه وسلم سيدنا رؤوف صلى الله عليه وسلم سيدنا رحيم صلى الله عليه وسلم سيدنا أذن خير صلى الله عليه وسلم سيدنا صحيح الإسلام صلى الله عليه وسلم سيدنا سيد الكونين صلى الله عليه وسلم سيدنا عين النعيم صلى الله عليه وسلم سيدنا عين الغر صلى الله عليه وسلم سيدنا سعد الله صلى الله عليه وسلم سيدنا سعد الخلق صلى الله عليه وسلم سيدنا خطيب الأمم صلى الله عليه وسلم سيدنا علم الهدى صلى الله عليه وسلم سيدنا كاشف الكرب
صلى الله عليه وسلم سيدنا رافع الرتب صلى الله عليه وسلم سيدنا عز العرب صلى الله عليه وسلم سيدنا صاحب الفرج صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى طهر قلوبنا من كل وصف يباعدنا عن مشاهدتك ومحبتك وأمتنا على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. والحمد لله رب العالمين.